بعد ماتش النهارده والسكواد اللي شفناه واللعيبه اللي بتلعب في غير مركزها، اداره الاهلي مش محتاجه اثبات اكتر من كده ان الفريق لسه محتاج صفقات. اي نعم، انت جبت مصطفى العش مدافع، جبت جراديشار مهاجم يبقى مع وسام ابو علي، ولكن لسه في مراكز كتير محتاجه تدعيم. يعني عندك على مستوى الاجنحه ما عندكش دلوقتي غير حسين الشحات، ان ده الوحيد اللي فايق في الاهلي وده الوحيد اللي ده مركزه الطبيعي. انت محتاج جناحين على الاقل مميزين يقدروا يسندوا مع الاهلي ويشيلوا الاهلي في الحته دي، وواحد على واحد يعدوا ويعملوا خطوره قدام الفرقه اللي قصاد. خصوصا ان في الكره الحديثه الاجنحه هي اهم عناصر الخطه الهجوميه، اهم حتى من المهاجم الصريح. كمان انت محتاج لاعب برقم 8 في نص الملعب، خصوصا مع الاخبار اللي بتقول ان اكرم توفيق مضى خلاص مع الشمال القطري، وحتى لو ما مضاش فالاداء اللي بيقدمه مع الاهلي دلوقتي اداء باهت جدا. فانت محتاج لاعب رقم 8 كمان، في ظل السوليه لو كمل معاك الموسم ده مش هيكمل معاك الموسم اللي جاي.